جيتكم بحويجة حلوة لمة الأحباب تستعملوها في السهرية ولا في السحور بمعجون ياسر بنين. مش نعملوا tartelettes بال fraise. ال recette سهلة تحضر في 5 دقائق. يجيو شوفوا ال recette. أول حاجة مش نحطوا الحليب، بعد نلحقوا عليهم ال crème pâtissière اللي تحبوا عليها انتوما، ونزيدوا السكر. وال astuce نتاعي انا مش نزيد شوية ما زهر، نجمو تحطوا عطرشيه. كي نحركوها بالقدا، كي نحركو ما نبدلوش ال sens نتاع التحريك باش ما تتحلكمش. كي تطيب تويكا مش نحطو الزبده، نخليوها تبرد شوية وبعد نفرسيو les tartelettes نتاعنا. انا مش نستعمل معجون الزينه، نجمو تستعملوا المشماش، الكرموس، السفرجل، اما انا مش نستعمل ال fraise. زينة عيشتنا زينة.